لا زعما قلنا تحل لنا تشعلنا لنا كنديو كندخلوا حتى هي وعاد كنشعلوا قلنا هذيك بحال الشهر النهار grand jeu tourné grand jeu tourné اصافي خليني هذاك السلم برا دابا الدور راه مفرق داكشي ديال الفيو راه مفرق le grand jeu tourné gagné est heureux طيح هذا الضوية وين الضوء كاين الضوية ديالها وتما يشوفوا شنو ما داز السلوطة حيت السلم هنا غير داز السلم ولا لا محمد علي راه الضوايا راه على راه على خلي الضوء تعوس le grand jeu tourné gagné est heureux شحال شريتي هذيك با؟ ودابا صافي ودابا صافي ودابا انا شاعل صافي صافي يا كادو محمد ريان زين لا اول غنشوف الضوء الله يلا زيد هو عارف واخا نشري الكيسان ايوا كنمشي كنبدا يبقى يلعبها في ديك الضربه هذا شويه يتلهى فيها غير شويه عليه غير شويه كيقول له هذا احد قال لي خليني يركب سادينها النهار خليه يركب شويه خليه خليه يركب شويه خليه يركب هو
jeu tourné et gagné est de retour chez McDo. Tentez de gagner des cadeaux instantanés chaque jour. Et ce n'est pas tout. En étant inscrit sur notre application mobile, vous bénéficiez en plus d'une chance formidable pour participer à la grande tombola de superbes cadeaux. Téléchargez l'application. يلا خليها على قدين. خلينا نشوفوا زيت. نشوفوا زيت. يلا ركبها زيت. ركبها زيت. استنى. لا يلا ركب. اصبر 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 تطلعها. والو ما كان والو. داك الكرسي حدا. اييه يلا انت سير. نظرك شي عارفه حنين يا تهرسها الناس ما فرح بيا. لا كم تقطع بيها حاجه سهله. انت تقيق شويه. اردوان شعلات ممكن ده هذه خاصه. عاود صافي شفت محمد. Le grand jeu tourné. لا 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 ايوه هو مات شويه محمد راه